ويا روبرت رايحة زوجته الملكة سيرسي وابنهم المغرور الأمير جوفري، ووياهم أولادهم الأصغر مارسيلا وتومن، وأخو سيرسي التوأم جيمي لانستر، وأخوها الصغير القزم السكير تيريون لانستر. من يوصلون الوينترفيل، روبرت ونيد يتلاقون بحرارة، وبعدها روبرت يعرض على نيد انه يصير يد الملك الجديد، ويطلب زواج جوفري ابنه البنت نيد الكبيرة سانسا حتى يصير تحالف بين العائلتين. نيد يتردد لان ما يريد يترك عائلته وبيته، ومرته كاتلين همين تشك ان عائلة لانستر وبالاخص ابوهم تايوين يخطط للسيطرة على العرش وهم اللي قتلوا جون ايرن. بس رغم تحذيرات كاتلين وشكوكها، نيد يوافق على طلب روبرت حتى يبقى وفي للملك. عائلة ستارك تتكون من روب الولد الأكبر والشريف، وسانسا الحالمة اللي تحب تكون أميرة، وآريا.